السلام بنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم عندكم معايا واحد الجولة في واحد المول، نشوفوا شنو خرج دابا، شنو كاين الموضة دابا حاليا. وكنتمنى كما انا كنموت على شي حاجة اسمها shopping يعجبكم حتى نتوما، ونكون خفيفة على قلوبكم. وان شاء الله في هذا الفيديو تستافدوا وتعرفوا الواحد شنو بغى يشري. مثلا مع دابا كاين بزاف ديال الناس كيعجبهم يشريو دابا على حساب العيد، ما كيعجبهمش يخرجوا في رمضان. كنتمنى يعجبكم الفيديو ونكون خفيفة على قلوبكم ونخليكم معايا. When I think about you, I feel no pain is pain. Why after all this time you're still on my mind? حنا دخلنا دابا انا هنايا في centre commercial. I feel no pain is pain. Why after all this time you're still on my mind? You're still on my mind. You're still on my mind. Tamara, acude a caja del caballero, por favor. Señorita Paula, por favor, acude a caja central. Señorita Paula, por favor. انا دابا ملي عملت هاد الدويره هادي باللي كاين بزاف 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 الالوان، وخصوصا دابا الاصفر موضة بزاف، ورجعت موضة ديال الورادي. كانوا الوريدات صغارين، دابا الورادي كبارين، في اي حاجة كتجبر وريدات كبارين. اغلبية كنشوف دابا ديال الحوايج مستوحاة من الطبيعة، كتجبر الابيض يعني بزاف هاد العام. يعني كاين خليط بين الحوايج كتسمى، ما فهمتش كيفاش نعبر لكم مزيان، ولكن يعني المهم الفيديو كيوري لكم شنو كاين بالضبط. كنتمنى ينال اعجابكم ونكون وصلت لكم فكرة، على الله يعجبكم. الواحد باش ملي يخرج يمشي نيشان مثلا يعرف شنو بغا. وان شاء الله الا عجبكم الفيديو هذا وتعجبكم الفيديو بحال هيدا، يعني خصكم تعرفوا شنو تشريو، شنو الموضة اللي دارجه دابا، مثلا شنو الاشكال اللي كاينين، تنسيق الملابس. اعملوا لي like وما تنساوش subscribe، ونعمل لكم فيديو اخر ان شاء الله الى عجبكم بحال هذا.